أكثر سؤال بتسألوني إياه من وين بجيب مخوراتي؟ تعالوا خبركم اليوم من وين بجيبهم وعاملين عروض حصرية. تعالوا معي. فن الإماراتي فرع أبو ظبي المصفح فيه مخورات جاهزة وفي قطع للتفصيل بأسعار كتير حلوة، والأحلى من هيك الخياط موجود بنفس المكان بخيط لكم القطع على 25 درهم بس. مخورات الأطفال عندهم كتير بتجنن بكل الألوان ولكل الأعمار، وعندهم قسم كبير للعبي الملونة والسادة والشيفون، وحتى عندهم عبي 3 قطع للدوام والسفر، كتير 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 حلوين وال quality بجنن، وحتى الدرسات الداخلية للعبي بكل الألوان. وأكيد قسم كبير ومتنوع للأطفال بأسعار مناسبة كتير كتير و quality ولا أروع لكل الأعمار. وأخيراً ضروري تجربوا البخور والعود والمرشات اللي عندهم.